السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي افضل الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جايبه لكم واحد المجموعة راقية من الفساتين للافراح والمناسبات، فساتين راقية، فساتين بالوان واثواب مختلفة، فساتين بتصاميم مختلفة. كنتمنى على ان هاد التشكيلة هذه اللي حطيت لكم في هذا النهار هذا تنال اعجابكم. فإلا عجبتكم التشكيلة ما تنساوش تضغطوا على زر like والاشتراك، وكذلك تبارطاجيو فيديو مع الصديقات ديالكم وتخليو لي شي تعليق على هاد التشكيلة هذه. قولوا لي كيف جاتكم هاد التشكيلة هذه باش نعرف المتابعين ديالي الذوق ديالهم كيف داير، واش عجبتهم هاد التشكيلة هذه ولا ما عجبتهمش. كتلاحظوا على ان هذا النهار هذا حاولت على انني نختار لكم تشكيله مختلفة على التشكيلة اللي كنحط، التشكيلات اللي مولفه كنحط لكم. كتلاحظوا كاين هذا الفستان هذا، شوفوا التصميم ديالو كيف داير، تصاميم صراحة زوونه بزاف. فستان ينسيك فستان، تصميم ينسيك في تصميم، لون ينسيك في لون. كتلاحظوا التصميم ديال هذا الفستان هذا تصميم راقي زوون بزاف. لاحظوا معايا التصميم ديال هذا الفستان هذا وكذلك اللون ديالو، اللون ديالو زوون جذاب، منبت بالاحجار. كتلاحظوا لاحظوا نفس التصميم فقط كيختلفوا في الالوان. بالنسبة للتصميم نفسه، عشاق اللون الاسود نفس التصميم. كتلاحظوا التصميم ديال هذا الفستان هذا، لاحظوا التصميم ديالو كيف داير، ثوب ساتان، التصميم ديالو زوون راقي. نفس الفستان كيبقى الاختلاف فقط في الالوان، اللون فاش كيختلفوا. هو نفس الفستان تيختلفوا فقط في اللون. كنجيب لكم دائما فستان، ولكن كنجيب لكم حتى ضروري الالوان كيكونوا مختلفين بنفس التصميم باش تشوفوا الفستان كل واحد واللون اللي كيعجبو. لاحظوا معايا هذا الفستان هذا كيف عامل التصميم ديالو، تصميم راقي، كذلك اللون ديالو راقي. نفس الفستان باللون الاخضر، كتلاحظوا التصميم ديالو، كذلك الخدمة ديالو، كذلك اللون ديالو، الوان متناسقه منسجمه. هنا كذلك باللون الاحمر، شوفوا باللون الاحمر البنات شحال كيحمق وكيهبل، وكذلك في هذا اللون، وعشاق اللون الاسود اكيد ما كنساكمش. هو التصميم باللون الاسود، كتلاحظوا التصميم ديالو غزال كيحمق. كتلاحظوا التصميم ديال هذا الفستان هذا البنات، الخلف ديالو كيف داير، جاي في هذيك بابيون في اللور ديالو، زوين صراحة بزاف، واللون كذلك الاحمر كيحمق. كذلك التصميم ديال هذا الفستان هذا، شو التصميم ديالو كيف داير، الوان مختلفة اكيد، حيت تنجيب لكم دائما تصميم وكنجيب لكم الالوان اللي كاينين في داك التصميم، اللون الاحمر وكذلك اللون الابيض. والمهم كنتمنى على ان هاد التشكيلة هذه تنال اعجابكم، وما تنساوش تبارطاجيو فيديو مع الصديقات ديالكم باش حتى هما يتوصلوا بالجديد ان شاء الله في الفساتين. فشكرا لكم، الى فيديو اخر ان شاء الله، الله يعاونكم.